السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. أهلا بكم إخوتي في فيديو جديد من سراب تي في، معكم أخوكم عبد اللطيف. الإخوان ديالي، الشقة اللي جبت لكم اليوم كتوجد فرح السلام الولفة، فرح السلام الولفة. إخوتي هاد الشقة كاينة في الطابق الرابع، فيها جوج ديال البيوتا، صالون، كوزينة، حمام متكامل، بالكون. كاينه قريبه من او حدا الكزاره، جات حدا الكزاره وقريبه منها حتى المدرسة، مشمسه مزيان طول النهار. الشقة الثمن ديالها هو 32 مليون قابل للتفاوض. الاخوان ديالي شقه رائعة وبثمن في المستوى وقابل للتفاوض، 32 مليون. كيف ما كتشوفوا الاخوان ديالي شقه ممتازة. اللي عجبته هاد الشقة ما عليه الا يتصل برقم الهاتف اللي هو 06 91 57 02 40. الا عجبتكم هاد الشقة الاخوان ديالي ما عليكم الا اتصلوا بالرقم اللي ذكرت لكم، رقم الهاتف ديال مول الشقة مباشرة. لا عندكم الاخوان ديالي شي اشهار بيع او ما شابه ذلك ما عليكم الا اتصلوا بالطاقم بالواتساب القناة اللي هو 06 74 47 56 53، 06 74 47 56 53. يوم سعيد.